إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي كنتم لها عاكفون قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين الله الله كمباركنا مهيب الله الله عاشقك كمهي لا إله زبان خلق لا إله لا إله لا إله لا إله या इलाही मुझसे मुझको दूर कर ताकि दे